السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اش اخباركم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم شارك معكم كيفاش غنخدموا هاد الحلوة ديال بحال شكل parabole. يعني هاد الطبع هذا زوين زوين بزاف ديال النحاس، يعني ما تيكونوش في البلاستيك ولا هذا شي حاجة زوينة، يعني كتصايب باليد. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. هاد الطابع هذا النحاس كيجي زوين، يعني كتنسمى هاد الشكل ديال ال parabole اللي غادي نديرو فيه الورقة ديال الكعبة، وغنديرو فيه العقدة ديال اللوز اللي غادي تكون كما كتشوفوا اللون باين منها ب l'arôme ديال الليمون. يعني شي حاجة راقية وزوينه وال top ديال الخدمة. يعني اللوز مهما كتاكليه كيكون معلكم داير، ماشي ناشف، ماشي la pâte غليظة. هانتوما كما كتشوفوا الخدمة باينة بلا هضره بلا جوج، يعني شي حاجة اللي هي دايزه الكلام. la pâte ديال الخدمة ديال يعني الاحترافيين اللي هما كيكونوا كيخدموا اللوز، راه باينة الخدمة ديال الناس المبتدئين وباينه الخدمة الناس اللي هما معلمين. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. كنتمنى ان شاء الله تتابعوا القناة وتتابعوا الفيديوهات ديالي باش تشوفوا الجديد وتشوفوا النصائح اللي هي كتكون مهمة بزاف. كما وريتكم هاد الحلوة هادي من شفات اش درت لها انا باش تبقى لي الحلوة صامته وزوينه. ديما كنتقبها باش تنفس، باش ما تنفخش لنا الورقة ديال الكعبة. كنتقبوا الحلوة ديالنا كاملة باش كطيب لينا على حقها وطريقها، وكتجي زوينة ما كتجي منفوخه، وكيبقاو دوك الشريطات باينين عامرين باللوز، وما كتجي مزيانه. تبعوا الفيديو وخدموا خدمة اللي هي متقونه، وغتشوفوا شي حاجة اللي هي مزيانه، يعني غتخرج لكم حلوة زوينة وراقيه. صافي ملي كنخدموا الخدمة ديالنا كاملة، يعني كنخدموا les commandes. عندنا الكعبة هانتوما كما كتشوفوا، يعني حلوة راها باينة، كعب الغزال البلدي زوين، شي حاجة سمك واحد، خدمة وحده، ما كاين لا pâte غليظة لا pâte رقيق، يعني شي حاجة اللي مقطعه ولا شي حاجة اللي ما هياش. هانتوما كتشوفوا الخدمة كتهضر على راسها بلا ما نقول لكم ولا نكثر هضره. كنتمنى ان شاء الله تبعوني في القناة ديالي باش توصل للجميع. يعني كثروا من les likes ومن الاشتراكات ومن تعاليق اللي زوينين من عندكم باش كلشي يستافد، وكنعطي نصائح اللي هي مهمة. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، يعني من قليل نديرو كثير ومن كثير نديرو قليل، وهي غاده. يعني شي حاجة اللي هي مزيانه. انا شاركت معكم هاد البلاطويات ديالي اللي غادي تشوفوا داك الشكل اللي وريتكم ديال ال parabole، شي حاجة واعرة بزاف وزوينه، وكتجي يعني منظر وبنه و décoration اللي هي زوينة. عندنا الكعبة حتى هي نشفات بحال الشكل الاخر اللي عندنا، يعني اللوز كامل تيبات كينشف باش كيجي بحال هكا، يعني اللوز كيبان باين من la pâte. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. الخدمة كتهضر على راسها، هانتوما كما كتشوفوا، واخا كنهضر ونعاود نكرر الكلام ونعاود نهضر، يعني راه شي حاجة اللي top، خدمة نقية، خدمة ديال الناس اللي كيخدموا اللوز راهما غادي يعرفوا قيمة الخدمة وقيمه الحاجة اللي هي كتشوفوها بعينيكم. خدمة ماشي سواقيه، خدمة ديال الهمه والشان. كما كتشوفوا غادي نتقبوا هاد الكعبة ديالنا باش من طيب ما تنفخش لينا حتى هي. ساهل الحال، كنديروا لها ديك التقيبه براس الموس ولا les cordons ولا شي حاجة اللي هي غنتقبوا بها باش كتنفس لينا الكعبة ديالنا. كما شفتوا طيبنا الحلوة ديالنا، هانتوما ما منفوخه ما والو، شديناها تبردات. يعني ديما la pâte ديال الكعبة ما تبداش ديري ليها ال nappage ولا شي حاجة تتبرد باش تتبقى مزيانه وتجينا كتلمع. كما شفتوا ال nappage اللي كنديروه راه فايت لي كلشي عندي في la chaîne. فايت لي وريتكم كيفاش ديروا ال nappage وشوية د الكليكوز باش كيجينا ال brillant في الحلوة ديالنا. ما كنديروش ال nappage غير بوحدو وكنطبخوه، يعني كنطيبوه عاد كنديروه في الحلوة، ماشي كنشدو نقعدو نطليو هكاك. ال nappage كيجي فازك، كتجي العجينة كتجي معجنه، كتجي لنا la pâte ديال اللوز فازقه. انا كنعطيكم نصائح وشي حاجة اللي هي ال top. صافي كندوزو كلشي في ال nappage في البانيو ولا في شي حاجة اللي هي ديال البلاستيك، باش كان كلشي الحلوة كدير كتشرب داك nappage ديالها اللي هو طايب وزوين. صافي كنهزوها كنديروها في كويغطات، وعاد كنشدو نديرو les fruits confits مع الكليكوز مع اللوز مهرمش، اي décoration بغيتو ديروها. المهم انا عطيتكم هذا باين هو اللي عجبني في هاد الحلوة هادي، كيجي مزيان وشي حاجة زوينة وكلشي باين. كتكون عندنا الحلوة راه يعني معلكه، كنديروا دوك les fruits confits مع اللوز وشوية ديال ال nappage باش ال nappage كليكوز باش كتجينا معلكه زوين. كما شفتوا الكعبة ديالنا طابت، هانتوما كما كتشوفوا جات بحال شكل رغيفه او ورقة د البسطيله، شي حاجة مقرمله ورقيقه وزوينه. ما جاتش عندنا la pâte بيضة، هادشي اللي بغيت نوصل لكم، حيت la pâte ديال الكعبة الا ما كانتش مقومه ما غتجيكمش بحال هكا، ما الا ما كانش فيها الزبدة مزيانه وكتعجن بشي حاجة، لان العجينة ديال الكعبة راه عندي في la chaîne باش تجيكم بحال هكا، كتجي la pâte زوينة بزاف وكتجي رقيقه وكتجي بحال شكل الملوي ولا la pâte ديال الورقة د البسطيله، وكتجي تمقرمله في الماكلة. كنتمنى ان شاء الله تاخذوا افاده لهاد الحلوة هذه ديال الكعبة حتى هي، يعني شي حاجة زوينة. انا شاركت معكم جوج شكل ديال الحلوة دابا باش ووضحت لكم فيها باش ان شاء الله تحاولوا تقادوا الكعبة ديال. دابا قاديت الحلوة ديالي كاملة، يعني درنا ال finition ديال الصابلي، الصابلي المولود وليد سي اشرف الله يخليه لوالديه. غادي ان شاء الله تشوفوا البلاطويات كي جاو. كما شفتوا الحلوة ديال بارابور اللوز كما شفتوها جات واعرة زوينة. الشكل ديال الصابلي اللي هو جديد شي حاجة top، درنا بالبابيو حتى هو واحد المولود وليد، يعني باش كنقادو البلاطو يكون فيه اللوينات ديال مولود وليد. هانتوما كما كتشوفوا العقيقات صغيورين ديال لون turquoise، شي حاجة واعرة واعرة. المهم المنظر هو كلشي والماكله والبنه. كما شفتوا ال nougat ديال الكاوكاو بالجلجلان جات راقية وزوينه، شي حاجة top ديال ال nougat اللي هي عندي ف la chaîne. ان شاء الله تتابعوني وتشوفوا المقادير ديال كلشي. هاد الحلويات اللي انا كنوريهم لكم كاينين ف la chaîne عندي من الاول حتى الاخر. هادشي اللي بغيت نوصل لكم ونوضح لكم شي حاجة مزيانه. خدمة راها باينة، يعني من عندي ال client، يعني من عندي الناس ديال الحلوة. نتوما كما كتشوفوا كنقادو كلشي ونستفو كلشي باش كيجيو راقيين وزوينين. عندنا الشوكولا بالكراميل حتى هي شي حاجة زوينة، سيليكون كيجي بنين وزوين. اللي بغى شي حاجة كنديروها ليه، حنا غير كنخدموا خدمة اللي هي متقونه وخدمه اللي هي نقية وزوينه، خدمة ديال الماكلة ماشي سواقيه. كنتمنى ان شاء الله تدعموا القناة باش تشوفوا الجديد وتشوفوا حتى اللي بغى شي حاجة للخدمة مرحبا. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، مرحبا بالجميع منكم والينا، لينا وليكم. كما كتشوفوا المولود اشرف حلوة بريستيج، شي حاجة راقية وزوينه. المولود يعني الحلوة على حساب وليد باينة كما شفتوا الكاوكاو. دابا شوكولا بالكراميل، اللوز اللي هضرنا عليه، الشكل ديال البارابور. هانتوما استفنا الحلوة وشتوها، يعني كلشي لون واحد، ستيفه وحده، عاطيه المنظر زوين. حنا كنخدموا غير في وسط ديورنا، يعني كلشي راه باين. ما كاين حتى شي حاجة اللي هي ما كايناش، حاطينهم في الصالون ديالنا، خدمة باينة مستفى على حقها وطريقها ومتوله. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. بارطاجيو الفيديو مع العائلة والاحباب باش تشوفوا الجديد ديالي وتدعموني في قناة باش ان شاء الله كلشي يستافد منها. يعطيك كنعطي نصائح اللي هي مهمة اللي غادي تفيدكم ان شاء الله. كلشي راه باين، انا ما كنهضرش من غير لما يعني كنهضر شي هضره اللي هي غادي تستافدوا منها، شي حاجة دايزها الكلام. بالصحة والراحة، الى فيديو اخر ان شاء الله. طوب ديال الخدمة، خدمة متوله. كنمشيو مع الناس اللي عنده اللي ما عندوش، يعني ما كنجيوش نفرضوا على الناس لا اجي ديري انت شحال بشكل ولا هذا. تنديروا على الانسان على حساب، بغا شكل اللوز كنخدموا ليه، بغا جوج، بغا ثلاثة، اللي بغا شي حاجة كنقادوها. المهم كنوصلوا الامانة.